بطيء هذا الوحي أم مجدبي؟ يجب علينا أن نصلح من فسد، أن نصلح ما فسد، وأن نتطهر قلوبنا من غل والحد والحسد. يجب علينا أن آدى الصلاة وآية الزكاة والقيام بالإصلاح الأهل وإصلاح المجتمع. يجب علينا نتوب إلى الله من جميع الذنوب، وأن نحسن الظن بالله عندما نتوب إليه، فإن الله سبحانه يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسكم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قال: وارفعوا أيديكم وتجهوا قلوبكم إلى ربكم دائنا معلنين منه الفرح وإزالة الشد. اللهم أنت استغفروك، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم وفقنا لتوبة نصوحا التي تحررنا من سلف وذنوبنا وتصلح بها أحوالنا وقلوبنا. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وأكشف عنا الضر المستديرون، وسبق نعمة على المؤمنين. اللهم اسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القاندين. اللهم اسقنا غيثا، اللهم اسقنا غيثا، اللهم اسقنا غيثا مغشيا هنيا مريا عذبا، وسقينا صلحا جميعا أرض المسلمين، وسقينا شاملا جميع الأرض المسلمين. اللهم اغثنا غيثا مباركا تحيي به بلد وترحم به القلوب، وتجعل بلا بلاء حرا ضرا والبلاد. اللهم اسقينا رحمتك لا سقينا عذابك ولا بلاء وهدم وغرق. اللهم نتوب لنا أنبتت لنا زراعنا وأدار لنا ضرا، وأنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من بركات الأرض. اللهم واسع رزقنا ويسر أقواتنا، واجعل ما رزقنا قوة لنا على طاعتك ومتان إلى حين. اللهم إنا عبادك مضطرين إلى رحمتك خائفون من عذابك، فرحمنا برحمتك وأنجينا من عذابك، ولا تؤاخذنا بما فعلنا فإنك أهل العفو والإحسان. اللهم تقبل منا دعوتنا، اللهم تقبل منا دعونا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا واستغفر الله ولكم من كل ذنوب فاستغفروه إنه غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.